فعندما نتحدث عن المساحة الرعوية أخواني الأفاضل نجد أن لها دور كبير جدا جدا في موضوع الإنتاجية، ولها أهمية كبرى أن نعرف ويكون لدينا دراسات مسبقة سواء من جهات تشريعية تنظم هذا الأمر، مسافة التباعد بين المناحل، عدد الخلايا التي تقصد هذه المنطقة، الحمولة الرعوية التي تتناسب معها. نجد أن هذا الأمر هو مهم جدا جدا، لأنه إذا وضعت خلايا قوية وفيها 100,000 نحلة و200,000 نحلة في مناطق شح لا تأتيني بأي إنتاج أبدا، تكاد تكون نسبة الواردات هي مستهلكة. فلذلك هذه النقطة مهمة جدا لمن أراد الإنتاجية العالية، ونحن جميعنا نربي النحل من أجل الإنتاجية العالية. فبالنسبة للمساحات الرعوية تقريبيا لا نريد أن ندخل في تعقيدات كثيرة بالنسبة كل خلية كم يقابلها شجرة أو يقابلها من المساحة المزهرة. نجد مثلا أن المساحات في بلادنا العربية بعض الدول تتعامل بمصطلح الدونم، بعض الدول تتعامل بالهكتار، بعض الدول تتعامل بالفدان. نجد أن مساحة الدونم في بلاد الشام 1000 متر، مساحة الدونم في العراق تقريبا 2200 متر أو 2300 متر على ما أتذكر بين هذا الأمر، الهكتار 10,000 متر مربع. طيب كل خلية كم تحتاج من هذه المساحة المزهرة تقريبا؟ يعني دون الخوض في تفاصيل المزروعات الموجودة، نقول مثلا الخلية تحتاج مساحة دونم واحد اللي هو 1000 متر مربع، سواء كانت أشجار فاكهة أو محاصيل أو كذا، فدونم واحد يكفيها وزيادة، شرط أن تكون هذه الخلية مؤهلة أن تنتج ما بين 25 و40 كيلو من العسل. طبعا هي إنتاجية تعتبر عالية جدا، أكاد أكون أبالغ فيها نوعا ما، لكن هي موجودة في بعض المناطق وموجودة في بعض المناحل. نحن لا نريد 40 كيلو في الموسم، نريد 20-25 كيلو، ما في أي مشكلة، لكن بإمكاننا الوصول إلى هذا الحد من الإنتاج أو الرقم العالي من الإنتاج. لو نظرنا مثلا إلى بعض الأشجار المعروفة في بلادنا العربية كأشجار الكينة اليوكاليبتس أو أشجار السدر أو أشجار الحمضيات، نجد أن كل خلية تحتاج من أشجار الكينة اليوكاليبتس معدل يقابلها 3 أشجار. طبعا الخلية القوية التي تحتوي على 70 و100 ألف نحلة. ليش؟ لأنه أيضا الدراسات أجريت على هذه الأشجار. مثلا شجرة الكينة كان متوسط إنتاجها من العسل ما بين 10 و15 كيلو عسل. هذه الشجرة طبعا لها مواصفات أن يكون عمرها لا تقل عن 12 سنة، لها تغطية كبيرة لا تقل عن 10 متر مربع تقريبا بل أكثر، فتكون شجرة قوية بالغة، لديها طاقة في الأزهار عالية جدا تفي بالغرض. فعندما يكون أمام كل خلية 3 أشجار من اليوكاليبتس تكاد تكون الإنتاجية متعادلة. لو عدنا إلى أشجار الموالح، أشجار الموالح كما تعرفون ليست بتغطية اليوكاليبتس، هي تغطيتها تقريبا بمستوى أشجار السدر تقريبا. فنضرب 3 في 3 نجد أن كل خلية تحتاج لا يقل عن 9 أشجار من الحمضيات أو من السدر. أيضا يكاد السدر تقل أكثر لأنه أشجار السدر أشجار معمرة بها أشجار كبيرة الحجم فتعوض الإنتاجية. ممكن نقول 5 أشجار أو 6 أشجار من السدر تقابل خلية النحل الواحدة، لأنه لو تطرقنا لموضوع لشجرة الحمضيات مثلا تعطيني الصافي. طبعا عندما نقول عسل هناك حسابات تسبق هذا الأمر، لأنه طبعا الرحيق لا يأتي بكثافة عالية وقد يكون فيه نسبة رطوبة تزيد 40-45%، فبالتالي يحتاج إلى إنضاج وتخفيف الرطوبة عنه. فنقول النسبة الصافية تقريبا من شجرة الحمضيات ممكن كل شجرة تعطيني 2 كيلو ونص من العسل الصافي أو 2 كيلو، يعني من 2 إلى 3 كيلو ما في أي مشكلة. فعندما نقول 9 أشجار من الحمضيات تقابل خلية النحل يعني 18 كيلو عسل أو 20 كيلو عسل. وطبعا الأرزاق والتوفيق هو بيد الله سبحانه وتعالى. حياكم الله إخواني الأفاضل. أعتذر وأقوم بإعادة الملف نظرا لوجود شوشرة فيه. فكنت أردت أن أقول أن الحسابات الرعوية وحساب الحمولة الرعوية مهم جدا جدا، حتى لو كان في بلادنا العربية لو لم يكن هناك تشريعات أو جهات تطبق هذه التشريعات لابد أن يكون لدينا اتفاق بين كل نحالين منطقة على الدخول إلى هذه المنطقة بعدد خلايا معين ضمن الحسابات التي تتحملها هذه الأشجار حتى نحصل على إنتاجية عالية. يعني أبو أنس عنده 100 خلية، نقول له
اكتفي ب50 خلية فقط. أبو محمد عنده 200 خلية، نقول له اجلب 150 خلية أو جهز 150 خلية. فبالتالي أنا أكون كمربي نحل قد جهزت هذه ال50 خلية المقصود بها أو المراد الدخول بها إلى هذا الموسم تجهيز قوي مسبق وفائق الجودة. بالتالي لو دخلت أنا ب50 خلية يكاد يكون إنتاجها أفضل من 100، أفضل من 150 خلية، بدل من أدخل ب150 ب200 والآخر يدخل بعدد أكبر. فبالنهاية نجد أن هناك أعداد خلايا كبيرة جدا جدا لا تتناسب مع الحمولة الرعوية الموجودة بهذه المنطقة، ونعود جميعنا شبه صفر اليدين أو بإنتاجية قليلة مع بذل مجهود كبير. فهنا يجب على الأخ مربي النحل أن يكون نحال فطن ذكي، يعرف من أين تؤكل الكتف، كيف يضع القاطرة على المسار الصحيح، متى ينزل المنطقة وبأي نحل وبأي نوعية خلايا ينزل هذه المنطقة حتى يأخذ منها عسل وفير. النزول لا يكون عشوائي، النزول يكون ضمن خطط ممنهجة علمية تفضي إلى المردودية العالية. التوقيت والنوعية والكمية مهم جدا جدا في فترة الفيض والتعامل مع فترة المواسم. فعندما نتطرق إلى كيفية التعامل أثناء فترة الفيض نجد أنفسنا أمام أيضا محور هام جدا، وهو تقليل الجهد على طائفة النحل في فترة الفيض. تقليل الجهد يا إخواني الأفاضل هو يعني تقليل المصروفات وتوفير الواردات. فكلما قللت الجهد كلما قللت المصروفات كلما زادت عندك الواردات، وهذا أيضا يحتاج إلى حنكة في الإدارة، وأشار إليها كثير من أساتذتنا الأجلاء في مجال تربية النحل وإدارة المناحل والبحوث العلمية، منهم من هم أحياء ومنهم من توفاهم الله، مثل أستاذنا الجليل الدكتور أسامة الأنصاري رحمة الله عليه. كان يركز كثيرا في كتاباته وفي مراجعه على تقليل الجهد داخل طائفة النحل من أجل الحصول على المردودية العالية، وهذا طبعا يتطلب مني إدارة الخلية من الداخل ومن الخارج. فعندما أتطرق إلى تقليل الجهد داخل طائفة النحل، وقلت من الخارج ومن الداخل، طيب كيف من الخارج يا أبو أنس وكيف من الداخل؟ أقول من الخارج يبدأ أولا بمسافة السروح، أن تكون هذه الخلايا في منطلق الرعي في سنتر المرعى. كلما كانت مسافة الأزهار قريبة إلى الخلية، يعني في حدود 100 متر 200 400 500 متر 800 متر 900 إلى 1000 متر ماشي لا بأس. أما كلما ابتعدت الخلية عن مسافة الرعي كلما زاد الجهد المصروف في المشاوير السروح أو في السرحات. تكاد سرحة تستغرق منها 4 دقائق، تكاد سرحة تستغرق 5 دقائق، تكاد سرحة تستغرق دقيقتين. فكلما طالت وبعدت مسافة السروح هي تحملنا أعباء في استهلاك الرحيق، لأنه النحلة طبعا يلزمها استهلاك رحيق حتى تتمكن من الذهاب والإياب، وفي نفس الوقت حمولة النحلة أيضا هي متوقفة على المسافة، لأنه النحل لديه سبحان الله خاصية التباعد والتقارب، فيستشعر المسافة التي يقطعها من الخلية إلى الزهرة، وبناء عليها يترتب حمولته واستهلاكه منها. فكلما كانت الزهرة قريبة إلى الخلية كانت عدد السرحات أكثر وكانت المردودية أكثر. فإذا إخواني الأفاضل، توزيع الخلايا في المساحات الرعوية توزيع هندسي منمق، هذا مهم جدا ومن عصب الإنتاج. وعندما نقول أن تربية النحل هي هندسة علمية، بالفعل هي هندسة علمية. عندما نقول تربية النحل علومها بحر ليس له شاطئ، نعم هي بحر ليس له شاطئ، وما تعلمناه وما نعلمه هو قدر بسيط جدا، قليل من قليل، كما ورد في القرآن الكريم: وما أوتيتم من العلم إلا قليل، وأيضا في موقع آخر: وفوق كل ذي علم عليم. فنجد أن هناك خبايا وأسرار في هذا المخلوق وفي إدارته والعمل معه كثيرة لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى، لكن نحن نأخذ بالأسباب والتوفيق بيد الله سبحانه وتعالى. فلذلك نعود ونقول أن العمل في تربية النحل هو هندسي علمي للغاية، ليس عمل عشوائي، ليس ترك الحبل على الغارب، لا لا أبدا أبدا. كل العمليات النحلية تحتاج إلى حسابات من أصغرها إلى أكبرها. لذلك حتى يكون عندك منحل منتج، منحل نموذجي يليق حتى بالزوار الذين يأتوا لزيارتك. حياك الله. طيب اخوانا الافاضل، ندخل الى
محور ثاني من ضمن تقليل الجهد على طوائف النحل في فترة الفيض. هنا تطرقنا إلى خارج الخلية مسافة الشروح، ندخل الآن إلى طائفة النحل كي نقوم بعمل اللازم لتقليل الجهد. كيف يكون تقليل الجهد عندي؟ أيضا هو ضمن تقليل المصاريف أو خفض المصاريف حتى يكون عندي زيادة من الواردات. تعرفون أن أعمار النحل لها علاقة بالاستهلاك ولها علاقة بالوجودية داخل الطائفة، فلذلك هنا نبدأ من عملية بلوكاج الحضنة أو الحد أو عمل حيز للملكة في فترة الفيض. وهذه طبعا نستدل عليها مجرد أن نرى النحل بدأ يدخل في بداية مرحلة التخزين، بداية تشميع الأقراص من الأعلى أو تبييضها من الأعلى كما يطلق عليها البعض. نجد أن هناك قمم الأقراص من الأعلى بدأت في التبييض، بدأ النحل في التبييض، بدأ في تخزين عسل مسافة 2 سم 3 سم من الأعلى. هنا نقول النحل وصل دخل إلى مرحلة الفيض ووجد أمامه فيض. فيجب علي ترتيب الخلية، معرفة هذه الأقراص أين تضع، متى أضع الحاجز الملكي، وأين أضع الحاجز الملكي، وكيف الحد من حجم عش الحضنة، يعني محاولة تقليص عش الحضنة بهذه الفترة بقدر الإمكان، وعدم إتاحة المجال أو عدم فسح المجال أمام الملكة للبيض. في بعض الأحيان نقول فسح المجال أمام الملكة وعمل توسعات، لكن في وقت آخر نقول لا، نتقيد هنا بتضييق عش الحضنة والحد من توسع الحضنة والحد من وضع الملكة في البيض وتقليص هذا الحجم. فعندما ننظر إلى مرحلة تبييض الأقراص من الأعلى أو بداية التشميع البسيط، نجد أن هذه هي تعتبر من دلائل علامات الفيض، وقد تسبق الفيض الفعلي ب10 أو ب15 يوما. فهذه الفترة هي التي نقول فيها نضع الحاجز الملكي الآن، ونقوم بتصنيف أقراص الخلية حسب الطريقة العلمية وحسب الطريقة التي توفر الجهد على طائفة النحل. نقوم برفع أقراص الحضنة المغلقة إلى الأعلى، والحضنة المفتوحة تكون في الأسفل. حاجز الملكي نراه في الأسواق الآن في عدة أنواع، منه حاجز أفقي، منه حواجز عمودية ذات سعة قرص، حواجز ذات سعة قرصين أو 3. نستخدم المتاح لدينا، أيهما متاح في بلدك ومتوفر حاجز ملكي استخدمه، لا نشق على الإخوة مربي النحل أبدا بهذا الخصوص. طيب، قمنا برفع الأقراص الحضنة المغلقة إلى الأعلى والمفتوحة إلى الأسفل، ثم وضعنا الحاجز الملكي. نعود بعد 4 أيام للزيارة. طيب اخوانا الافاضل، بعد وضع الحاجز الملكي وتصنيف الاقراص ووضع قسم منها بالاعلى وقسم من الاسفل، لماذا قلنا نعود بعد 3 أو 4 ايام؟ نعود بعد 4 ايام للزيارة او 5 ايام في اقصى حد. ليش؟ لانه ربما ان تكون هذه الاقراص بها حضنة مفتوحة وتقل سيطرة الملكة في الطابق الاعلى او في العاسلات، فبالتالي يتوجه النحل لعمل بيوت ملكية، فنقوم بهدم هذه البيوت الملكية حتى لا تكون دافع تطريد. وهذا الامر ايضا نستغله ضمن سلوك النحل وغرائزه في موضوع تربية ملكيات. عندما نتطرق له هذا الامر يخدمنا في تربية الملكات، لكن الان لا يخدمنا بهذه الحالة، لانه الان انا امام مرحلة فيض، امام مرحلة تخزين رحيق. انا هدفي الان هو توجيه الطوائف لجلب وتخزين الرحيق، فلذلك لا أريد تطريد الآن مطلقا. يعني أي بيوت ملكية أراها أمامي أتخلص منها، ولو كان العدد أكبر أستفيد من الغذاء الملكي الموجود فيها. طبعا اخوانا الافاضل، قلنا الزيارة بعد وضع الحاجز الملكي ب4 أيام أو 5 أيام أقصى حد حتى نتخلص من البيوت الملكية. وأيضا الزيارة تتضمن مسيرة الطائفة، أين وصلت، كيف مستوى الأداء، هل هناك تخزين مستمر أم لا. النظر أيضا إلى بعض الملكات، هناك بعض الملكات يكون حجمها صغير وتخترق أو تمر عبر الحاجز الملكي وتبدأ في وضع البيض في أي مكان في الخلية. هذه نقاط هامة جدا، موضوع الكشف والزيارات أثناء موسم الفيض. وهذا الأمر طبعا يتطلب مني بعدها يكون عندي ميزان. بعض النحالين تجد عنده ميزان مركب على الخلايا حتى أعرف مدى مستوى التدفق أو مدى مستوى التخزين داخل الطائفة، كم هذه الطائفة صار فيها تخزين اليوم. كل مثلا 3 أيام 4 أيام يكون في عندي وزن للخلايا. حتى لو لم أمتلك ميزان، ممكن بالنظرة أرفع الخلية أو أحركها أو أهزها حتى أقدر هل هناك زيادة أو لا. ممكن أفتح الخلية وأشوف مدى تقدم مستوى التخزين في الأقراص. الكشف السابق كان عندي التخزين في الأقراص الجانبية
رقم 1 و2 ورقم 9 و10 في العسلة، أشوف وين وصل التخزين عندي، هل وصل إلى القرص الثالث ووصل إلى السابع، هل هناك تقدم مقارب، لأنه في النهاية التخزين يصل إلى بعضه من البداية من الميمنة ومن اليسار، فيبدأ النحل بالتخزين إلى أن يصل إلى وسط العاسلة اللي هو القرص الخامس من الطرفين. فإذا كان التخزين أو طوائف النحل تمر معي بالطريقة الصحيحة في موضوع استمرارها بالتخزين، هذا ما زلنا نحن في استمرار، لم نحدد موعد فرز العسل. طبعا اخوانا الافاضل، الزيارات اثناء موسم الفيض هي مهمة جدا، ويتكاد لا تكون زيارات كثيرة، لأنه مواسم الفيض معروفة في بلادنا لا تزيد عن أسبوعين أو 3 أسابيع بالأكثر. يعني ممكن تكون زيارتين أو 3 زيارات، بس تكون طبعا يجب أن تكون هذه الزيارات زيارات هادفة. البعض يقول أو يزعم أن الكشف على الخلايا أثناء الموسم هو يستهلك العسل. لا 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 يستهلك العسل ولا شيء. إذا كان كشف سريع وهادف لا يؤثر على استهلاك العسل أبدا. ممكن أن أنا أكشف من خلال الوزن، أو من خلال تحريك الخلية حركة بسيطة، أو من خلال الكشف فورا مباشرة. أقوم بإمالة العاسلة 45 درجة في أشعة الشمس، أرى كيف الأقراص من الأسفل وكيف الأقراص من الأعلى. حتى لو كان فرضا أن قام النحل ببناء بيوت ملكية في العاسلة أو شيء، ممكن أرى البيوت الملكية خلال تمييل العاسلة، يعني بدون ما أرفع أو بدون أي شيء، ممكن أميلها باتجاه أشعة الشمس فأراها من الأسفل. فموضوع الزيارات مهم جدا، وموضوع الحسابات بالوزن مهم جدا حتى نعرف مستوى التخزين الآن. هنا أخواننا الأفاضل انتهينا من هذا الأمر. نعود إلى مرحلة أخرى، علامات موسم الفيض وما هو الواجب العمل فيها عند هذه العلامات. عندما ننتقل إلى محور آخر وهو علامات انتهاء موسم الفيض، هذا طبعا الأمر يتطلب مني فهمه كل زيارة إلى المنحل في فترة الفيض، وهي متابعة درجات الحرارة، مستوى الحرارة، الرياح، الرطوبة. هذه كل العوامل الطبيعية تؤثر في مستوى الفيض. فبالتالي نجد أن بعض الإخوة يكون لديهم نحل قوي وكثافة نحلية، لكن ما عنده أي مردودية في التخزين بسبب الاختلافات الجوية وبسبب عدم تقليل الجهد داخل طائفة النحل. فهذه النقاط مهمة جدا. كل زيارة لابد أن أكون متابع درجات الحرارة ومعرفة الأمر. كذلك متابع مستوى الأزهار في طريقي وأنا رايح للمنحل. عند ذهابي إلى المنحل ألقي نظرة على الأزهار، أنزل عند الأشجار وأشوف كم مستوى الأزهار فيها. هل مستوى الأزهار فيها مازال 50%، 60%، 70، 20، 30؟ فهذه العوامل كلها تحدد عندي موعد فرز العسل أو علامات انتهاء موسم الفيض. فعندما أصل إلى هذه العلامات، سواء كان من الخارج من المناطق محيط المنحل، في المراعي، في الأجواء، في مستوى تقدم التخزين، أرى أن التخزين عندي أصبح لا تخزين. الكمية التي يجلبها النحل هي التي يستهلكها. هنا أقرر وأقول انتهى موسم الفيض وعلي القيام بجمع بفرز العسل. هنا أخوانا الأفاضل أكون أنا قد وصلت إلى اقتناع وتحديد موسم الفيض بناء على دلائل وعلامات خارجية وعلامات داخلية. فأبدأ أقرر يوم فرز العسل. أقول مثلا غدا سأبدأ في فرز العسل. وهذه النقطة أيضا نعرج عليها بعجالة: عدم الفرز الجائر، عدم استخدام الهمجية وكثرة العمال والمساعدين أثناء عملية الفرز. يكون الفرز ببطء، حتى لو أخذ من الفرز يوم يومين 3 ما في أي مشكلة، بس يكون الفرز ممكن أستخدم الفرز الجزئي، ممكن أستخدم مادة البيجو لصرف النحل من العاسلات، حتى لا يكون عندي هرس نحل ولا هرس ملكات ولا خسارة في أعداد النحل مطلقا، ولا تشريس النحل ولا الشراسة ولا تهيج النحل. فالفرز يجب أن يكون يليق بهذا المخلوق من جميع النواحي: كيفية التعامل معه، كيفية ترك كمية مقدرات تكفي للطائفة، كيفية الحفاظ على المنتج، لأننا نحن في الأول والأخير ننتج ما هو شفاء للناس، أو ما ورد في القرآن الكريم أنه هو شفاء للناس. فيجب أن نحافظ على هذا العسل من كل مراحل الإنتاج إلى أن يصل إلى الزبون بالطرق الصحيحة. عدم جني أقراص غير مختومة، جني الأقراص المختومة والتي تم تشميعها من النحل، لأن الأقراص الغير مختومة تكون بها نسبة رطوبة مرتفعة. عدم جني أقراص بها حضنة مطلقا، وهذا نراه في مناحل كثيرة وعند بعض الإخوة يكون هذا يعتبر تدخل جائر ولا يليق بالنحل. يقومون بأخذ أقراص بها حضنة وعسل وفرزها وإعادتها للنحل، ثم يأتي بعد ذلك ويقول عندي أمراض حضنة. نقول له أنت السبب في أمراض الحضنة، لأنه عندما تخرج الحضنة من الخلايا وتبقى برا 24 ساعة أو حتى 12 ساعة معرضة للهواء، معرضة للرطوبة منخفضة،
تجف هذه الحضنة وتخلق لنا مشاكل كثيرة جدا. فلذلك نقطة هامة جدا عدم فرز أقراص بها حضنة مطلقا، حتى لو كان نصف القرص حضنة ونصفه عسل لا نقوم بفرزه مطلقا. ولذلك أشرنا بوضع الحاجز الملكي حتى نحد بين الاختلاط بين الحضنة وبين العسل. يتم الفرز، النقل السريع، استخدام طرق الوقاية والنظافة في التعامل مع العسل إلى وصوله إلى غرفة الفرز. تكون غرفة الفرز غرفة نظيفة شبيهة بالمختبر. القائمين على الفرز أيضا كل واحد لابس مريول أبيض. المكاين التي نفرز فيها اللي هي الفرازات تكون من مادة ستانلس ستيل. المنتجات والأواني تكون من مادة ستيل أيضا. الغرف محكمة القافل بسلك منع للحشرات. ما عندي حشرات، ما عندي صراصير، ما عندي شيء. يعني غرفة الفرز تكون غرفة مختبر نظيفة. بعد الفرز يتم عملية الإنضاج، وأيضا غرفة الإنتاج تكون بمثابة غرفة المختبر. ثم ننتقل إلى مرحلة التعبئة والتعليب والتغليف والخزن. أيضا تكون في غرفة بعيد عن أشعة الشمس، بعيد عن الحرارة، عن الرطوبة، عن الروائح الكريهة، بعيد عن المنحل أيضا حتى لا يهجم عليك النحل أثناء عملية الفرز أو الإنضاج أو ما شابه ذلك. يعني هذه المراحل تحتاج دقة علمية حتى في النهاية نصل إلى الزبون بمنتج يليق أن يكون غذائي وعلاجي في جميع النواحي. فأخواني الأفاضل، نرجو عدم الإهمال الذي نراه في مناحل كثيرة جدا في عمليات جني جائر، هرس ملكات، هرس نحل، رمي أقراص على الأرض، صناديق قديمة سوداء يوضع فيها العسل، خشبها منتهي بالي، غرف تعبانة كلها حشرات، أشخاص لا يليقون أن يمسك قرص نحل. يعني أشخاص سوقيين في عمليات القشط، في عمليات الفرز، في عمليات كذا. رأينا كثير من مقاطع الفيديو في صفحات التواصل الاجتماعي طرق وأساليب لا تليق بالتعامل مع النحل مطلقا ولا تليق بهذا المنتج. فهذا منتج يعني كرمه الله سبحانه وتعالى عندما ذكره في القرآن الكريم، والنحل أيضا موحى إليها، والمادة التي تخرج من بطون النحل هي علاج للناس وشفاء للناس. فلا بد أن تأخذ منا القدر الكافي من الاهتمام في هذا الجانب للوصول إلى منتج نظيف. فنحن دوما ندعم ونقول نحل قوي وإنتاج وفير وإنتاج يليق بالزبون من بداية مراحل الإنتاج إلى أن يصل للزبون. طبعا إخواني الأفاضل، بعد فرز العسل طبعا يكون عندي أعمال ثانية أيضا، أما تغذية تعويضية أو إرجاع الأقراص المفروزة للنحل كي يقوم بتنظيفها. بدأ هيكلة المنحل من أول وجديد. إذا كان عندي موسم آخر أنقل له، عندي موضوع تقسيمات، عندي تربية ملكات، عندي كذا، هذه تكون موضوع آخر أيضا سنتطرق إليه لاحقا إن شاء الله. طبعا بهذا الأمر وبهذه الدردشة الليلة أكاد أكون انتهيت مما لدي. فإن كان هناك من توفيق فمن الله سبحانه وتعالى، وأن أخطأت فمن نفسي والشيطان. ونترك نقاط كثيرة نتطرق إليها في النقاش. وإلى هنا انتهت الملفات. تحياتي لكم وكل الاحترام.